أخبار ماروكو 21، الخبر اليقين في الوقت والحين. ربي جوب الرضا عنده 61. يا ربي جوب، يا ربي، يا ربي جوب، يا ربي. على جوب بداو تسجلوا الدراري. جاوب العثماني، جاوب. الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السي العثماني كي داير؟ بخير هاني، كلشي مزيان؟ بارك الله فيك، كلشي بخير الحمد لله. المهم ما غاديش تقدر، محال غاديش تعرفني. معاك مواطن مغربي، وقلبت على النمرة، قلبت على النمرة ديالك بمشقة الانفس. انا عايش في بريطانيا. عشت الرقم، عرفت بريطانيا. ديال بريطانيا، واه. وقلبت على النمرة ديالك، بغيت غير نقول لك واحد القضية. عواشر مباركة، وما كرهناش تعاود ترجع لينا، ما كرهناش تعاود ترجع لينا للحكومة قسما بالله. و100,000 صوت على حسابي والله. بغيناك ترجع لينا للحكومة السي العثماني، انت هو الاب ديالنا والله. ولهذا بغيت نهدي لك. شوف اللي اللي الامور كيقدرها الله. حنا دابا غير كنديروا اسباب. واسمح لي يا عمي العثماني، اسمح لي الا برزتك ولا شي حاجة، بغيت نهديك غير واحد الاغنية الا قبلتي. لا لا لا، ما كاين مشكل. لا نهديها لك غير هكايا، غير يعني في ال audio. نعم تفضل. وبالحنين ما نسيناك، بالحنين توحشتك. انت اللي درتيها ولا شنو؟ لا قلت والله تنغني عليك. علاش؟ شوف انا نهضر معاك واقع، انا ولد مدينة جديدة، ويعني والصراحة اقسم بالله كنت من الناس اللي كنقول لا العثماني ما دار والو ولا كذا، ولكن مني جاء خنوش يعني وكيفاش مشى بالاقتصاد ديال البلاد، والله ما كرهناك ترجع. وانا غادي نوب على جميع المغاربة وغنقول لك بغينا السي العثماني يرجع عاوتاني رئيس الحكومة، وغادي نبقاو ديما معاك وغادي نبقاو ديما في جنبك ان شاء الله. بارك الله فيك. والله الا بغيناك ترجع، وان شاء الله انا كنواعدك. انا من الناس اللي influenceur، 100,000 صوت على حسابي غادي نجيبهم ليك، حيت بزاف ديال الناس كيقولوا السي العثماني كان كيزيد علينا غير في الساعة وكينقص في الساعة. يعني كنتي يعني معامل مع ولاد الشعب وعارف بان المعيشة كيفاش دايرة في البلاد. والله الله يخليك لينا، وان شاء الله انا من الناس اللي غادي يصوتوا عليك ان شاء الله. اش مدينة انت في بريطانيا؟ انا عايش في West London. West London. West London، واه. الا جيتي هنايا مرحبا بك السي العثماني قسما بالله. بارك الله فيك. اشنو كدير تما؟ شنو كدير؟ انا خدام في sécurité. sécurité. واه. مزيان. والله الا احتاجيتي شي حاجة من هنايا ولا هادي راه gardez النمرة ديالي، اي حاجة عيط ليا نصيفطها حتى عندك ان شاء الله. محبة لك. انا سميتي عبد الغفور. هو صيفط لي في واحد الواتساب، في واحد الرسالة صيفط لي غير السمية ديالك. انا صيفط لك السمية ديالي، ومرحبا وشرف ليا. مرحبا شرف ليا، وعواشر مباركة، والله يدخل عليك رمضان بالصحة والسلامة ان شاء الله. شكرا بزاف، الله يجازيك بخير استاذي، الله يحفظك استاذ، الله يكبر بك. اذا كانت هذه زيارتك الاولى لقناه اخبار ماروكو 21، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد.